السلام عليكم إخواني أخواتي. معكم لو بروف سعيد دانفوغرافي. إن شاء الله اليوم غادي نديرو ان اكزومبل بحال هاد الشكل هذا اللي هاد لو موديل خدمناه بافيك ان فيلتر اللي هو لو فيلتر بوين دو فويت. دونك باش غادي نخدموه ان شاء الله غادي نمشيو نبداوه من الاول ونفتحوا لو موديل باقي فيد ديالنا ما فيه حتى شي ايماج. دونك اول حاجه غنمشيو نفتحوا لي زيماج ديالنا ونحيدو منهم ديك لو بلون. نديرو اوفرير لا بروميير ايماج هي هادي. غنحاولوا نديفريو لو كالك ديالنا نحيدو ليه افيك دوبل كليك وناخدو باغيط ماجيك بور سيليكسيوني لو بلون بحال الشكل هكذا. او بيان au lieu de faire comme ça غادي نحاولوا نديرو كونترول دي بور دي سيليكسيوني وناخدو اوتي دو سيليكسيون رابيد ونجي ندير لا سيليكسيون ديالي بحال الشكل هكذا. فوالا avec l'outil de sélection rapide. J'ai obtenu la même chose عندي هنايا. voilà نحاول نهبط على هاد لابارتي على فوالا لا سيليكسيون خرجت ليا vers l'extérieur. دونك في هاد الحاله غادي نبرك على الت وسوستغير هذيك لا سيليكسيون كي ديباسي لا فورم ديالي. نعاود اجيستي هنا نحيد يدي من فوالا فوالا بحال الشكل هكذا. فوالا دونك فوالا هي لو موديل ديالي سيليكسيونيتو. دونك باش شكون اللي غادي نسوبريمي فيغ ليكستيريور غادي انترفيرتي لا سيليكسيون ندير كونترول شيفت اي. لا سيليكسيون تتخرج فيغ ليكستيريور وتنكليك على لو بوطون سوبريمي وتيبقاو ليا غير لي زيماج ديالي. كونترول دي بور ديسيليكسيوني. دونك غنمشيو نجيبو فيشي اوفرير لوطر ايماج هادي. On va sélectionner avec la baguette magique avec la tolérance غادي تكون هنايا 32. ونجي نكليكي في لو بلون. لاحظتوا معايا لا سيليكسيون الى ديباسي شويه لو بلون ودخلت ليا في لي زيماج ديالي. دونك كونترول دي نحاول نخلي لا توليرونس 20 ونحاول نكليكي كوم سا. فوالا دابا شويه لا سيليكسيون مزيانه هنايا دخلت ليا شويه لا سيليكسيون. il faut soustraire هاد لابارتي اللي ديباسات لا سيليكسيون ديالي. ناخذ l'outil de sélection il a عطاتني avec le C-, on clique comme ça pour soustraire la sélection qui a dépassé. Voilà, on supprime avec le blanc. Avant de le supprimer on نحيد هاد le cadenas, double clic le calque d'abord cliquer على le bouton supprimer. Voilà, CTRL D. نعاودو نمشيو importer l'autre image ou bien ouvrir l'autre image هادي. Voilà, on va déverrouiller le calque ديالنا double clic. Voilà, on clique avec baguette magique le blanc قالت لي هاد لا بارتي غادي ندير shift ونزيدها comme sélection. Voilà, on clique على le bouton supprimer. Voilà, دابا les images ديالي هما ils sont prêts. رجعوا لو موديل ديالنا ديال لي 3 sacs. comment faire هاد لي 3 sacs ديالي نحاول نخدمهم باش نانستالي فيهم لي زيماج افيك لو فيلتر بوين دو فويت. برومييرمون غادي نجي لهنا غندير نوفو كالك وندير كونترول الت في لان هاد كونترول الت في هي لو راكورسي ديال لو فيلتر بوين دو فويت هنا. فوالا كونترول الت في تنكليكي بحال هكذا وتيعطيني باش نطراسي لو بلون ديالي بحال هاد الشكل هكا. فوالا là quand la couleur ديالها جون ça veut dire je suis pas sur la bonne perspective. غادي نحاول نهبطها شويه بحال هكا نقدر اجيستيها. دونك نحط تلاحظوا معايا خصها تولي لو تراسي يولي ديالي لو تراسي اون بلو. فوالا هو فوالا نزيد اجيستي شويه. فوالا دابا عاد je suis sur la bonne perspective. donc je valide. نمشي نسيليكسيوني لا بروميير ايماج هادي باغ اكزومبل ندير باش نسيليكسيوني لي زيماج ديالي ندير كونترول et je clique sur la vignette. On va sélectionner les images diali, CTRL C, copier et CTRL D. هنايا ندير ندخل البوان دو فويت CTRL ALT V. فوالا هو لو شيما ديالي كاين ديال لا بيرسبكتيف et CTRL V وندير CTRL T ونغليسيها في هاد لابارتي ونحاول نصغرها افيك شيفت بحال الشكل هكذا. اجيستيها في هاد لي زوندغوا اجيستيها شويه بحال هكذا. فوالا اي جو فاليد. هاي ليماج ديالي. دونك هاد ليماج
خاصني نعطيها شويه ديال لومبورتي باش تولي شويه على شكل 3 دي. ندير دوبل كليك في لو كالك ديال هاد ليماج ونمشي ندير لها امبورتي. فوالا او لومبورتي عطاه ليا ونحاول ندير لومبورتي في لوطر سونس يعني من هاد لابارتي انفيريور. ندير لونغل ديالي هنايا تقريبا 132. هو عطاني لونغل ديالي بحال الشكل هكذا اي جو فاليد. دونك نعاود ندير ان اوتر كالك نامبورتي وندخل نمشي نامبورتي لوطر ايماج. فوالا كونترول اي جو كليك في لا فينيت كونترول سي كوبيي ونرجع لو موديل ديالي. دونك نديرو كونترول دي. جي اوبليي دو فير كونترول دي. فوالا ونرجع للموديل ديالي. هنا ندير عاوتاني كونترول الت في باش ندخل البوان دو فويز ونتراسي لو شيما ديالي او لا غري دو بيرسبكتيف. جو كليك كوم سا نحاول اجوستي بهاد الشكل هكذا. فوالا عطاها ليا غوش صافي دير جو سوي با سور لا بون بيرسبكتيف. نبقى اجوستي نشوف لو موديل ديالي كيفاش غادي يتكاد باش يولي بلو. فوالا دونك دابا سي بون. ندير كونترول في نكولي هذيك ليماج ديالي اي كونترول تي نصغرها ونجلسيها في الموديل ديالي بحال هكذا اجوستيها شويه. فوالا اي جو فاليد. عاود حتى هي لا ميم شوز ندير لها لي ميم افي ديال لي ستيل دو كالك. دونك في هاد الحاله شنو خصني ندير؟ غنمشي لو كالك اللي خدمت قبل وندير بوطون دروا كوبيي لو ستيل دو كالك ومن بعد نمشي لوطر كالك اللي فيه ليماج الثانيه ندير بوطون دروا كولي لو ستيل دو كالك وتعطيني لو ميم افي ديال لومبورتي اللي درت هنايا. ندير نوفو كالك ندخل دونك نمشي نسيليكسيوني لوطر ايماج هادي كونترول نسيليكسيونيها كونترول سي اي كونترول دي. نرجع لو موديل ديالي كونترول الت في ندخل البوان دو فويت ونتراسي لا غري ديالي دو بيرسبكتيف كوم سا اي كوم سا اي كوم سا. فوالا توجور خصني تنقلب على لا غري تكون تولي بلو باش نعرف بانني جو سوي بيان اجوستي. فوالا اي كونترول في كولي ليماج ديالي كونترول تي كونترول تي ونجلسيها في لو موديل ديالي كوم سا. نحاول فوالا بحال الشكل هكذا نصغرها شويه افيك شيفت هنايا. دونك مازال نزيد شويه اجوستي. فوالا اي جو فاليد. وتا هي لا ميم شوز غندير ليها كولي لو ميم ستيل دو كالك باش يعطيني لو ميم امبورتي. بقى ليا لو لوغو ديال لا سوسيتي باغ اكزومبل انا خديت جو في فير فيشي اوفرير لو لوغو ديالنا اللي هو ايفروشي باغ اكزومبل غندير اوفرير. هاد لو لوغو خصني نحيد لو بلون. غادي نمشي ناخد لا باغيت ماجيك غنسيليكسيوني لو بلون ديالي ندير دوبل كليك سور لو كالك بور لو ديفرويي مي سيليكسيونا ليا هنايا كاين دي بارتي على الانتيريور اللي ما تسيليكسيوناش. دونك في هاد الحاله شنو غادي ندير؟ غنمشي ندير سيليكسيون داكور سيليكسيون هنايا جينيراليزي لا سيليكسيون. هنا تيقلب ليا على كاع ديك لو بلون اللي كاين لداخل وتندير البوطون سوبريمي تيسوبريمي كونترول دي. فوالا هنايا بغيت نسيليكسيوني لو موديل ديالي غندير كونترول يجي كليك في لا فينيت وندير كونترول سي نكوبيي اي كونترول دي. نرجع لو موديل ديالي وندير هنايا نوفو كالك ونحط فيه لي لوغو ديالي. دونك كونترول الت في سي لو بوين دو فويت غنمشي ندير فيلتر بوين دو فويت كونترول الت في وهنايا ندير كونترول في. فوالا هو لو لوغو ديالي كونترول تي باش نريدوير pour réduire la taille ديالو باش يبانو ليا لي بوانيي ديال الترانسفورماسيون ونجلسي لو موديل ديالي هكذا. ها هو نحاول اجوستيه. نورمالمون ملي تندخلو في البوين دو فويس راه تيتيغا شويه دونك نحاول اجوستيه بحال هالشكل هكا. فوالا ابخي تندير الت بور لي دوبليكي ونجلسيه في لوطر موديل حتى هو لا ميم شوز. هنايا غنحاول اجوستيه. فوالا عاوزيني الت ونجلسي عندي هنايا. شي لاحظتو بان لا غري تساعدني باش ناخد لا بون بيرسبكتيف بالنسبه للموديل ديالي. فوالا دونك اون فوا كملنا لومبلاسمون ديال لي زيماج ديالنا اي لو لوغو غنحاولو نديرو
ان فون اللي يكون ديزاين ديالو شويه زوين. دونك تلاحظوا معايا لي كالك واخدين لي شويه ليسباس باسكو لان هنايا عندي لي ستيل دو كالك هما اللي كياخدوا لي شويه ليسباس. غنكليكي في هاد لو بوتي تريونغل باش يجمع هادوك لي ستيل دو كالك ويخبيهم كون سا. اين فوا نبغي نعاود نشوفهم يمكن لي نكليك على هاد لو بوتي تريونغل باش يفتحهم ليا. دونك اولا غادي نمشيو نديرو نوفو كالك، وهذاك لو نوفو كالك نحاول ندير له لو رومبليساج افيك لو بلون. لي كولور بار ديفو قلنا هما هادو اللي هو لو بلون اي لو نوار. دونك pour intervertir les couleurs تنكليكي على لو بوطون X. فوالا. Et pour remplir avec la couleur ديال البرومي بلون تندير Alt supprimer تعمر لي بلو بلون. وهنايا نحاول نهبط هاد لو كالك اللي فيه لو بلون هو اللي يكون في لاغيير بلون. دونك بالنسبه لي انايا نحاول ندير واحد لاغيير بلون افيك ان ديغرادي. دونك كنمشي نكليك على لوتي ديغرادي وتندير لو شوا ديالي ديال لي تيب دو ديغرادي. دونك هاد الشكل هذا. دونك هنايا ناخذ هاد الشكل ديال لو موف اللي ما عندوش هاد لو موف غيمشي للبارامتراج ديال لي ديغرادي ويكليكي على باستيل ويدير اجوتي. وهنايا غيعطيه هاد لي تيب دو ديغرادي هما اجوتوهم لي ان دوزيام فوا عندي هنايا. ونكليك على ناخذ هاد لو موف بحال الشكل هكذا افيك لو تيب دو ديغرادي يكون لينيير ونحاول ندير ان كليك غليسي كوم سا اون اريير بلون ويعطيني لو تيب دو ديغرادي بحال الشكل هكا. نحاول نخرج بها ليكستيريور. فوالا. دونك اون فوا لو موديل ديال لو ديغرادي اللي في. دونك يمكن لي هنايا لي ستيل هاد لي ساك ديالي يمكن لي نزيد ليهم شويه ديالهم بوطي ديجا في لوط كوتي. ندير دوبل كليك ونزيد ليهم شويه ديالهم بوطي بحال الشكل هكذا. فوالا. او عطاها ليا ونقصلو شويه من لوباسيتي ديالو باش ما يبقاش فونسي لا كولور ديالو بحال الشكل هكا. اي جو فاليد. فوالا. دونك فوالا تنظن بان الدرس ديالي مفهوم وسهل. دونك تنتمنى يكون الشرح ديالي واضح. ولا ما فهمتو شي حاجه صيفطوها ليا في التساؤلات في يوتيوب ان شاء الله. يلا تبارك الله عليكم الى الدرس المقبل ان شاء الله.